انت اللي راك تسمع فيا، الا راك حاب تربح 200 في كل يوم فهذا الفيديو لك، ما تضيعوش. مرحبا بكم خاوتي وخياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل بصحة وعافيه. toujours معكم الياس، راني بخير والحمد لله. راني toujours نجيكم بالمواقع الربحيه، المواقع اللي نتوما تساعدكم. على بالي بزاف ناس راه الكورونا، نقص العمل، يعني بزاف ناس يحبوا يبداو الربح من الانترنت. راني نجيكم بالحاجة اللي راني نعرفها ونجيكم بها ونشرحها لكم، ان شاء الله راكم كامل تستفادوا. فقط في الفيديو تاع اليوم راح نتكلم لكم على واحد الموقع، موقع مليح بالبزاف، ولا تبعتوا الخطوات اللي راح نقولهم لكم راح تدوا 200 الف كل يوم عادي جدا. فقط اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس، عملونا لايكات وزيدونا كومنتات، ما تنسوناش. نروحوا نشرحوا للموقع تاعنا تاع اليوم بلا ما نطولوا عليكم. راح نتكلم على موقع اسمه Best Change. هذا موقع يعني خاص بتبادل العملات الرقمية كما راكم تشوفوا هنا، بيتكوين، l'Ethereum، يعني Ethereum، Litecoin، يعني كاين العديد والعديد من العملات الرقميه. يعني الناس اللي يحبوا يتبادلوا العملات الرقمية يجوا على هذا الموقع ويتبادلوا العملات الرقميه. تقدر تحول لهم دولار يعطوك بيتكوين، تقدر تحول لهم اورو يعطوك Ethereum، يعني تقدر تحول لهم دينار يعطوك ليتكوين، يعني كما تحب انت. حنا هذا ما يهمناش، حنا ما راحش نتبادلوا العملات الرقميه. حنا واش راح نديروا؟ راح نتكلموا عن ال affiliate program، يعني راح نروحوا على ال affiliate. حنا رانا حابين نربحوا. الموقع هذا واش يقول لك؟ يقول لك انت يا اخي الكريم اللي راك تسمع فيا، يقول لك اذا انت اذا جبت زيارة لهذا الموقع، اذا جبت يعني زياره، شحال راح تدي؟ راح تدي 0.65 دولار. راح تدي انت 0.65 دولار، يعني بطريقة سهلة جدا. يعني فقط عليك انه تجيب ناس يسجلوا، يدخلوا عن طريق الرابط نتاعك، وانت راح تدي 0.65 دولار عادي جدا. فقط باش تسجل في هذا الموقع واش عليك؟ راح نروحوا sign up، يعني راح اخليكم اسفل الفيديو رابط الموقع. راح نروح على sign up. بعد ما راح نروح على sign up، يعني يقولوا لك هنايا you can، يعني راح تدي 0.65 دولار اذا سجل معاك شخص، واذا اي شخص يعني فات على الموقع عن طريقك انت، عن طريق رابط الاحاله تاعك، يعني فات على الموقع وغير ضغط اي ضغطه يعني على الشاشه، انت شحال راح تدي؟ راح تدي 0.04 دولار. يعني هو ما يدير والو، غير يدخل راح انت تدي 0.04 دولار. بعدها ب3 ايام اذا زاد دخل راح تدي 0.02 دولار. بعدها 7 ايام اذا دخل راح تدي 0.03. بعد 14 يوم راح تدي 0.04. بعد 30 يوم راح تدي 0.06. 60 يوم 0.09. حتى ل 120 يوم شحال راح تدي؟ 0.15 دولار. هو غير يدخل في الموقع فقط، يعني ما يدير والو، غير يدخل في الموقع انت راح تدي ها كامل هاد الارباح. وعندك تاني الحد الادنى للسحب 1 دولار، يعني 1 دولار تقدر تسحبها من الشركة، من هذا الموقع عفوا. واش راح نديرو حنا l'équipe؟ راح نسجلو. طريقة التسجيل هم وين؟ هنايا tout كاع تحت. واش راح ندير في طريقة التسجيل؟ هنا تحط الاسم، يعني name، يعني الاسم وحده رقم هكذا، تحط الايميل الخاص بك، كلمة سر، تعيد كلمة سر، وهادو هنايا كامل تعمل هكا، كامل تعمل هكا. هنايا I confirm that. هنا l'équipe، yes، l'équipe هادي ما ديروهاش. يعني هنا يقول لك اذا ما قريتش هادو كامل الاخرين، انت bien sûr اذا درتها راح تقولها بلي انا كامل ما قريتش هاد الصوالح. حنا لا، قريناها bien sûr. bon l'équipe راح تعمل هكا، click to verify. بعدها واش راح دير؟ راح تسجل حسابك هنا. انا واش راح ندير؟ راح نسجل الحساب نتاعي وراني نرجع لكم. كما راكم تشوفوا l'équipe، يعني بعد ما سجلت في هذا الموقع عطوني ال ID الخاص بيا. هذا هو ال ID الخاص بيك. انت تقولي انا هنا كيفاش راح نروج لهذا الموقع؟ يعني كيفاش راح نجيب له اشخاص؟ كيفاش راح نجيب له احالات؟ انت راه عندك الرابط الخاص بك، ها ولا وين عندك انت. كل واحد ما راح يجي يسجل راح يكون عنده الرابط الخاص به كما هكذا. واش راح نديرو؟ هذا الرابط راح تدي هذا الرابط، لكن هذا الرابط وين راح تجي تبارطاجيه؟ راح تجي تبارطاجيه في les groupes تاع الفيسبوك. يعني كاين بزاف جروبات تاع الفيسبوك، انت تروح للفيسبوك تكتب الربح من الانترنت، يعني يخرجوا لك الربح من الانترنت، gagner de l'argent، كاين الربح من الانترنت للمبتدئين، كاين العديد والعديد من الجروبات تاع الربح من الانترنت، ندخل فيهم كامل. انا راح اخلي لك بعض ثلاثة او اثنين في اسفل الفيديو رابط اللي يدخل لهذا les groupes تاع الفيسبوك. انت تدخل كامل les groupes تاع الربح من الانترنت وانشر فيها. كيفاش تنشر؟ راح تنشر هذا الرابط. هذا الرابط ما راحش تقدر تنشره. يعني انت راح تدي هذا الرابط لكن ما تنشرش في les groupes تاع فيسبوك، خاطش ما راحش يتقبلوا، ما راحش يعدوا الزيارة نتاعك. واش راح نديرو؟ راح نستعيدوا، راح ندو موقع اخر نشروا فيه هذا الرابط باش يجيب لنا باش يستقبلوه في الفيسبوك ويقبلوا الاحاله نتاعنا. ان شاء الله نتمنى تكون فهمتوني l'équipe. واش راح نديرو؟ راح نروحوا الموقع، راح نحتاجوا هذا الموقع سنيبلي. واش راح نديرو؟ راح نسجلوا فيه، راح ندير sign up، يعني انا راح نسجل في الموقع، يعني تسجل عادي كما تحب تفتح انت. راح نسجل في الموقع وراني نرجع لكم. يعني بعد ما سجلنا في هذا الموقع تاع سنيبلي اللي راح يختصر لنا الرابط وراح يعطينا الرابط، يعني يستقبلوه يعني mais راح نفوتو يعني best change، يعني راح يستقبل، يعني تقدر تستقبل منه. هذا الموقع هو اللي راح يختصر لنا. راح ندير continue direct. هنايا l'équipe، هنا لازم تكتب message ولازم تكتب يعني اضغط هنا. يعني راح نعطيكم مثال، دقيقة برك l'équipe. هنا l'équipe راح نكتبو message، par exemple نكتبو افضل موقع للربح، افضل موقع ربحي، افضل موقع، نديرو افضل موقع ربحي. اضغط هنا للربح. وهنا واش راح نديرو؟ راح نحطو هذاك الرابط الخاص بنا، هذا راح تنسخوه وراح تجو تحطوه هنايا، راح تاني تزيد تحطوه هنايا كذلك، راح دير continue. يعني هنا رانا نسخنا الرابط اللي كان عندنا في البيست تشينج باش يقبلونا في الفيسبوك وباش ندو ارباح نتاعنا. هنا راح يعطينا الرابط خاص بينا، يعني سنيبلي هذا الموقع راح يعطينا الرابط الخاص بينا. هذا الرابط حنا واش راح نديرو له؟ دوك نقراو شوية برك، الاتصال بالانترنت راه ثقيل، ننتظروا غير شوية برك. كما راكم تشوفوا l'équipe راهم عطاوني هذا الرابط. هذا واش راح ندير له؟ راح ندير له copier. ما راح ندير له copier، راح نجرب تاني، راح نحطوه هنا في جوجل، نشوفوا واش راح تخرج لنا. اتصال بالانترنت راه fort بزاف، راهي بزاف قوية. كما راكم تشوفوا l'équipe خرج لي الموقع تاعنا، خرج لنا الموقع تاعنا وقال لك اضغط هنا للربح، يعني افضل موقع ربحي. قال لك اضغط هنا على الربح، يعني ما راح يضغط هنايا راح تخرجوا خانة التسجيل، ما راح يسجل، راح انا ندي دراهم، يعني راح ندي 0.7 0.04 دولار، ولا اذا سجل راح ندي 0.65 دولار. يعني طريقة يعني مليحة بالبزاف وسهلة وجيدة كذلك. فقط بقات في قضية النشر، كيفاش تنشروا باش تجيبوا زوار، كيفاش تنشروا هذا الرابط هذا، وين تنشروا؟ تروحوا كما قلت لكم الجروبات تاع فيسبوك، كاين العديد والعديد من الجروبات والكثيرة، les groupes الربح من الانترنت، تدخل فيهم، دير طلب، تدخل فيهم، دير منشور واش راح تكتب فيه، اضغط، يعني اللي راح حاب يربح من موقع يعني صادق جدا يضغط هنا وتحط لهم هذا الرابط هذا، فهمتوني l'équipe، وتحط لهم هذا الرابط. كاين بزاف ناس في الربح من الانترنت، كاين ناس كاين les groupes فيهم 160,000 شخص، كاين les groupes فيهم 140,000، كاين اللي فيهم فوق 70,000، يعني كل groupe واش عارفين. انا راح اخليكم اسفل الفيديو رابط الجروبات تاع الفيس، كل واحد يدخل فيهم وينشر، كل في اي groupe يدير منشور ويحط الرابط نتاعو، كل ما راح يدخلوا له ناس في الرابط الخاص به راح يدي 0.04 دولار، اذا سجلوا واكدوا الاخر تاعهم راح يدي 0.65 دولار. وكما قلت لكم l'équipe، الحد الادنى للسحب من الموقع هو الحد الادنى للسحب من الموقع هو 1 دولار. الان راح نشوفوا يعني الارباح نتاعك كيفاش تقدر تخرجهم. Account، دقيقة برك l'équipe. كيما راكم تشوفوا l'équipe هنا، يعني الزوار هنا les visiteurs، يعني شحال من واحد دار نقرا هادو الكامل هنا كامل احصائيات. كيفاش تشوف يعني الطرق، يعني السحب account، دروك على هادي تضغط عليها هنايا account for withdraw. يعني كيما راكم تشوفوا هنا l'équipe عندك ويب موني، عندك بيرفكت موني، عندك بيرفكت موني دولار، بيرفكت موني اورو، بي بيتكوين، ادف كاش، كونت password. يعني هنا من تحط الرابط، يعني كلمة السر الخاصة بك. كما راكم تشوفوا l'équipe، هذا ال Perfect Money. انا واش ننصحكم بالحساب Perfect Money، يعني تروح تكتب في اليوتيوب كيفية انشاء حساب Perfect Money، راح تخرج لك العديد من الفيديوهات يوروا لك يعني بنك Perfect Money سهل جدا، ويعني في الاستعمال تاعو سهل ومليح تاني كذلك l'équipe. فقط كانت هذا الفيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يكون فدكم، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا من هذا الموقع تاع اليوم. اذا عجبكم ما تنسوش في الاخير ادعمونا بالاشتراك في القناه، فعلوا زر الجرس وعملونا لايكات، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله.